مرحبا بكم عندي اليوم احبائي الاعزاء. اللي وصلت فيه لنيس، وصلت والبارح وصلت لنيس، ولكن وصلت مسخسخه. النهار الاول وصلنا، النهار الاول ما خرجتش لان كنت عيان بزاف. الغد اللي خرجت غير هنا وسط مدينة باريس، كتشوفوها نتوما راه وسط المدينة هنايا. خرجت غير هنا شويه، تمشيت صافي، ما قدرتش نهبط للبحر. الدريات هبطوا للبحر وعجبهم الحال. انا باقا ما شفت البحر وهذا اول نهار اللي غادي نهبط، وكيف ما عارفين انا ما كنعومش، غادي نخرج غير تنتقهوى وتنتمشى شوية على الشط هكا، اللي غناكل وغنتقهوى صافي. احبائي، غادي نصور لكم شوية ملي غادي نمشي للبحر. يلا النهار الاول اللي غادي نخرج نمشي للبحر، واخا انني يومين وانا هنا. خرجت غير وسط المدينة كما قلت لكم وخرجت صافي، بقيت في الدار وكنت عيانه شوية مع الطريق والتعب ما شاء الله. معانيت، الواحد كان خدام ما كانش مرتاح وكمل التعب. كما كتشوفوا انتم راني ما جامعه والو، كلشي محطوط، كلشي راكم عارفين دار المخيم كي كتكون، كلشي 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 مرون. المهم ان شاء الله احبائي، غادي نخرج اليوم وغادي نشوف اش غندي معايا. ال sac ما عنديش معايا، ال sac عندي معايا غير هادي، ها هي نديرها هنا، ندير فيها داكشي اللي خصني احبائي، ونمشيو جميع نتسارى ونكتشف هذا المكان ديال البحر اللي انا باقا ما شفتوش. ومن بعد احبائي نصور لكم اي حاجة شفتها. يلا احبائي خليكم معي ما تشوفين ونتابع الرحلة معا. هنا احبائي 15 دقيقة وحنا في الطريق، وهنا 15 دقيقة ما بين فين ساكنين البحر. درناها مشي ميت باش شوية الواحد يحيد شي حيد الشحمه، درناها مشي. احنا دابا وصلنا الحمد لله، وصلنا، غادي مازال نوصل ونصور لكم. باقي مازال شادين الطريق، قربنا حتى 2 دقائق ونوصلوا. نتمشاو شوية نشوف الا بقينا فين نتغداو، نرجعو نتمشاو شوية. هادشي علاش غادي غير نتمشاو، ما غاديش نعومو، نتمشاو صافي تما على الشط. الحقيقة انا اول مرة غادي نجي نهبط للبحر من بعد ما كريت يومين، هادي اول مرة غادي نهبط لان كنت عيانه ما قدرتش نهبط. هنا اوطيل، هذا اوطيل لي نيغريسكو حدا البحر. زعما اللي كرا هنا حدا الاوطيل احسن، ما يضرب لا 15 دقيقة ولا 10 دقيقة. هاد الاوطيل هذا زوين هنايا على البحر، شوفوا هانتوما ما بينو وبين البحر والو، تاع ال chantier على البحر. Un moment، هذا تا هو مع الاوطيل ولا restaurant؟ ديال restaurant ولا قهوة ولا شنو. الحقيقة هنا زوين، اللي كرا هنا احسن يكون، ولكن غيكون هذا ال restaurant، هذا l'hôtel غيكون شوية غالي. والبحر بقى على الصف الاخر. ملي غادي نقطعو الحاج، نقطعو من هنا من هنا. ها فينا شي المهم احبائي البحر هنا وصلنا ليه، بقى ورايا. اللي شفت بالنسبة للناس اللي غادي يعوموا هذا البحر هذا اللي وصلت ليه انا، هاد البلاج اللي وصلت ليه انا، la plage اللي وصلت ليه انايا، غارق. والمشكل الناس ما باركينش على الرملة بحال تاع البحوره، باركين على الحجر بحال الحجر صغير. لا الحقيقة ما عجبنيش. والبحر غارق. يلا كتدخلي الماء كتلقاي الفندق، يلا كتدخلي كتلقاي الفندق، وما كاينش صافيه، كاين الرمله، كاين الحجر. يمكن الواحد يهز طوموبيلته مشى لجهة اخرى يمكن احسن. البلاصة هذه اللي جينا لها حنا على جنينة ما زويناش. المهم حنا ما غاديش نعومو، ما عندناش مشكل، غادي غنتمشاو وغادي نتغداو هنا صافي. ما غاديش، وعامر مع ذلك الا شفتو غادي تشوفوا الناس الدنيا عامره، كاينين البارابولات، كاين parapluie، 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 وفي الجوع عندنا parapluie كيكريوهم الا شفتوهم. المهم بالنسبة اللي غادي يعوم هنا بزاف زوين. يلا احبائي نبقى نتمشى شويه، نقلب غنتغدى لان منها هادي جاني الجوع، نتغدى ونعاد نرجع معاكم. احبائي كنقلبوا على فين غادي نتغداو. هاد الشارع حيدنا من البحر، حيدنا من البحر لأن كاين الصهد ولا بزاف. جينا لهاد الشارع نقلبو على نتغداو احبائي، اقرب عادي. Et dans une Jésus, vraiment, vous allez avoir les meilleures pâtes produits. C'est fait faites maison. Ils ont une carte. Avec ici. ما فهمتش. هذا كيتباع تيواعر، هذا ال qualité ديال هاد المدينه. شنو القرعة الفيورة. المهم touriste كيلعب لعبتو. En fait, ouais, ils font leurs pâtes eux-mêmes. Donc ils ont un sous-sol où ils font des pâtes fraîches. Et ils font des plats niçois. Vous avez des assortiments niçois pour faire goûter. Et c'est vraiment le meilleur restaurant qui est ici. Merci. Voilà. OK, merci. ميرسي. المهم دابا كدير الاشارة، ياك كدير الاشارة شي واحد كيبيع الفيوري ديال القرعه، كيبيع الورد ديال القرعه، وقالت لينا راه سيروا عنده، راه ال meilleur، شريو من عنده. ياك هادشي اللي فهمت انا. انا باقا كنفهم الفرنسية ولكن مبقيتش كنقدر نجاوب، تخلطوا عليا اللغات. طيبة مزيان، شريها طيبه. Non, capito niente. انا فهمت ولكن نجاوب كنسجلها مع ليلى. الاشهار بعضياتهم. المهم كدير الاشارة هادي دابا، من بعد ندور لكم التصويره ديال هاد الفيور ديال القرعه، كيطيبوهم وكياكلوهم. هو زوين، انا فيه تذيقاهم زوينين، ولكن ماشي اليومين تاع دابا كنقلبوا على الحوت. دابا حنا بركنا في هاد ال restaurant باش ناكلو الحوت. الحوت انا واخا باش تشري في الدار وطيبو مزيان، ولكن فاش تاكلو في القهوة غالي بزاف. من بعد غادي نشوفوا هادشي اللي غيجيبوا لينا واش مزيان ولا ما مزوينش، غادي نوريكم احبائي. المهم راكم عارفين فرنسا ماشي المغرب، راه شنو تيكون الغلا، وغادي نشوفوا نكتشفوا واش داكشي مزيان ولا لا. انا ملي جيت لفرنسا ما كليتش، عمرني كليت برا الا الشوندويشات اللي راني غير لحتهم لكم واقيلا واحد الفيديو. كناكل ديما، كنطيب في الدار ديال ولدي وكناكل. دابا ملي جيت للبحر طيبتها في l'appartement وكليت، ولكن اليوم تشهيت الحوت. الحوت يكون طيب، ما عرفتش واش غيكون بحال الطاليان، لان الطاليان انا وكلت في ال restaurant الحوت واعر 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 واعر. عرفتي الطاليان نمرة واحد في طياب الحوت. في ال restaurant ماشي غالي بزاف ولكن كيطيبوه واعر. هنا انا كان غادي نشوف واقيلا مع الموسيقى، ما دازش في اليوتيوب هاد الموسيقى وانا كنهضر. المهم باش ما كان غادي نلوح لكم هاد الفيديو، هي غنشد التسجيل، غندير تسجيل اخر لان طالقه على الموسيقى. المهم احبائي خليكم معايا غتشوفوا شنو غادي ناكلو وهاد ال restaurant اللي جينا ليها. نتمنى يكون كلشي زوين ان شاء الله. المهم هذا هو الشهر اللي دارت لينا. OK. هذا العربة ديال القرعة كتشرح طيبة مزيان واعرة. فيها واخا شوفوا يمكن انا كلها من ناكل الحوت. Merci. Merci. انا طلبت الماء بارد والقرعة راها يلا يلا نبدا بها. ويلي ما القرعة قد شنو هي خاصني نطلب زوج قرعات يلا غادي نكون بخير. OK. البنات. الله.